هلو حبايبي، شلونكم؟ اليوم راح اسوي وياكم السلطة المغربية هاي، لان ضقتها عند صديقتي المغربية وقلت لازم اجربها وياكم. فاصوليا، شوية ليمون، زيت زيتون، ونخلط وننزلها بالماعون. الجزر، طبعا هذا الجزر مسلوق، شوية زيت زيتون، شوي ملح، معدنوس، وننزلها بالماعون. صلصة البيستو، شوية ليمون، شوية ملح، شوية فلفل. طبعا هاي المعكرونة مسلوقة. نخلطهم سوا وننزلهم بالماعون. مايونيز، شوية ليمون، شوية ملح، بطاطا مسلوقة، معدنوس، ونحطها بالصحن. نخلي مايونيز، شوية ليمون، نزل الذرة، نخلطهم، ننزلها بالصحن. قشر الليمون، شوية ليمون، شوية دبس رمان، شوية معدنوس، ننزل الشونذر ونخلط، نصفها بالصحن. طماطة الكرزية بهالشكل هذا.